السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان اموركم كلها تكون على خير وبخير ان شاء الله. توحشتكم بزاف بزاف، سمحوا لي راني مشغوله بزاف هاد الايامات. دونك كيف قلت لكم في الفيديو اللي فاتت بانني ما بقيتش غنحط لي زاستوس، ما بقيتش غنشرح لي كور، غير الا طلبتوا مني نتوما شي حاجه غادي نحطها. ما طلبتوهاش مني يعني ما نحط لكمش، راني كنجاوب على لي كيسيون ديالكم. بوغ الناس كيسقسيوني في لي كومونتير راني كنحاول نجاوب على الاغلبيه وبساعتهم. دونك حيت كلشي كيوصلني في جمال اكتيفي، كلشي كيوصلني بزاف لي كومونتير. دونك الحاجه اللي سقسيتوني عليها في الانستغرام غادي نجاوبها عليكم، بحال اللي سقسيتوني في لامسا بريباي فلوغ في الانستغرام. مرحبا بكم كاملين. دونك واحد الانتغرال ليميت ديال الانتغرال ما عرفوش بزاف ديال التلاميذ وحمقاتهم، ما فهمتش علاش، ولكن انا هنقول لكم كيفاش حمقاتهم وشنو هو الخارج ديالها بطريقه سهله وبسيطه. هانتوما في كليه الطب والصيدله ديال 2017 2018 عندكم هاد الانتغرال. النهاية ال على اليمين في العدد زيرو اللي دل العدد ديال المتغير العشوائي الحقيقي x المعرف ب الانتغرال من x لواحد ديال 1 بلس 1 سور تي ليكسبو ديال موان 1 سور تي دي تي. داكوغ، هادي حمقاتهم. اجي نقول لكم الطرق اللي داروا التلاميذ وتشوفوا نتوما تفكروا بداك الطريقه، وهنقول لكم الطريقه الصحيحه. داكوغ، نكتبوا هاد الانتغرال حدانا. بسم الله، راه عندي الظلام هنايا. يلا على بركة الله، بسم الله. قالك ليميت دونك اكس تنفير 0 بلس، حيت قالك على اليمين ديالاش ديال الانتغرال ديال اكس 1 ديال واحد بلس واحد على تي ليكسبو موان 1 سور تي دي تي. انا كتلميذ البكالوريا كنفكر باني قريت الباس وراوها لي وقال لي ما تخدمش بها في الباك، وراوها لي ياك. غنقول هذا بولينوم وهذا اكسبو، دونك غنشد البولينوم بوحدو والاكسبو بوحدو. هاجي هنقول بان هذا هو البولينوم وهذا هو الاكسبو. دونك غنحط او بريم، ندير هذه الاصليه، ندير لها او بريم في بريم في. دونك انا شنو قالوا لي نسبق في الباس؟ قال لي نسبق البولينوم. هاجي نحط هذا 1 بلس 1 سور تي اللي هو او بريم ديالو شنو هو الا درت البريم ديال هذا هو سي 0 و 1 سور تي هي موان 1 سور تي او كاري. لحد هنا واش حنا متفقين؟ كنتمنى انكم تكونوا متبعين معايا. صافي، هنجي هنقول بانه ليكسبو هو ليكسبونونسيال موان 1 سور تي، دونك الداله الاصليه هي نفسها هي موان 1 سور تي. وغادي غادي ندير بان هي هادي في هادي ناقص هادي في هادي، وهتجيني هي ليكسبونونسيال. دونك غتجيني هادي هي ليكسبونونسيال هتجيني هي هادي في هادي، دونك هي ليكسبونونسيال موان 1 سور تي غنضربها في 1 بلس 1 سور تي، وندير موان والانتغرال ديال هادي في هادي. وهنلاحظ بانه هادشي اللي كتب واحد التلميذ تي او كاري، هاد الموان سي بلس دي تي. وهنلقى بان عندي واحد بارتي ثانيه، والبارتي الثانيه اللي وليتو تخرجوا غتلقاو في بارتي ثالثه وبارتي ثالثه، وانتم غاديين ما لا نهايه. داكوغ، واحد اخر شنو غادي يجي يدير لي؟ غادي يشد ويفرق هادي، غيقول لك بان هادي غيجي يا سيدي يدير لك الاكس والان، يقول لك نشر بعدا يعني ليكسبونسيال موان 1 سور تي بلس ليكسبونسيال موان 1 سور تي على تي، وعاد نفرق الانتغرال حيت سيت اون سوم، وندخل هنايا تي دي تي بلس الانتغرال من اكس ل 1 ديال ليكسبونسيال موان 1 سور تي تي دي تي. ونقول هذه بان الدراسه ديالها هي نفسها ونخدمها عادي، ونجي لهنا وندير الالباس. عاوتاني نقول بانها الاو تيغال 1 سور تي، الاو بريم هي موان 1 سور تي كاري. عاوتاني عندك في بريم هي ليكسبو موان 1 سور تي، في هي اكسبو موان 1 سور تي. هادي في هادي ناقص هادي في هادي. عاوتاني عندك وحده اخرى عشان تولي دير لها الانتغرال المره الثانيه والمره الثالثه والمره الرابعه. ايوا عرفتي واحد الورق بقيتو كتخربقوا فيهم وما عرفتوش تخرجوها من رجليها. دونك هذا كيفاش تفكروا نتوما. اجي نقول لكم كيفاش انا هنفكر. انا غادي نجي هندير ليميت دونك اكس تنفير 0 بلس ديال لانتيغرال ديال اكس 1
ديال 1 بلس 1 sur t l'expo moins 1 sur t dt. داكوغ، انا غناخد بان هذا كله هو الاو، هذا كامل. انا كنخدم البي فاش كتكون او في في، والفي شنو هي؟ هي واحد في هذا الشيء هو نفسه تو سامبلومون. دونك انا غنقول بان هذا الاو هي هذه. دونك الاو هي 1 بلس 1 sur t l'expo moins 1 sur t. في هاد الطبله كتزعزع، وغندير لها البريم. او بريم ديالها شحال هي هذه بريم في هذه او، غتولي عندي بحال الا قلتي اكس في اكغيك كلشي بريم، هي اكس بريم في اكغيك بلس اكغيك بريم في اكس صافي. دونك غتولي لي هي 1 بلس 1 sur t بريم في l'expo moins 1 sur t بلس l'expo moins 1 sur t بريم في 1 بلس 1 sur t. نجيو نديرو هادي زيرو، هذا هي moins 1 sur t au carré l'exponentielle moins 1 sur t بلس هادي شنو هي البريم ديالها l'exponentielle اس هذا اس او l'exponentielle ديال moins 1 sur t بريم exponentielle اس او بريم هي او بريم l'expo de او، هذه اتفقنا عليها. دونك هتجيني هي moins 1 sur t c'est 1 sur t au carré l'expo moins 1 sur t 1 plus 1 sur t. دونك هنعمل بهادي هتجيني هي 1 sur t au carré l'expo moins 1 sur t facteur de moins 1 plus 1 plus 1 sur t. دونك كتمشي هادي مع هادي غتبقى ليا 1 على t على puissance 3 l'expo ديال moins 1 sur t صافي. دونك هادي غنجي نعوضها في الاو بريم. دونك انا قلت الاو تيكال 1 بلس 1 sur t l'expo moins 1 sur t. دونك الاو بريم ديالي شنو هي؟ الاو بريم ديالي هي 1 sur t على puissance 3 1 sur t على puissance 3 l'expo ديال moins 1 sur t صافي. غنجي ندير في بريم اللي قلنا شحال هي 1. دونك الداله الاصليه ديال في هي t. دونك دابا نطبقوا الباس، هي هادي في هادي موا هادي في هادي في هادي موا هادي في هادي. دونك هي كتساوي ليا هادي في هادي يعني انها تي 1 بلس 1 sur t l'expo moins 1 sur t من x لواحد وهنا ليميت دونك x تنفر 0 موان l'intégral ديال t على t على puissance 3 l'expo moins 1 sur t dt. دونك غادي تمشي هادي مع هادي غتبقى ليا موان 1 sur t au carré l'expo moins 1 sur t dt. حاتي راه عييت بالهضره والله الا عييت بالهضره. يلا وهادي غتبقى نفسها t 1 plus 1 sur t l'expo moins 1 sur t x 1. ايوا واللي غادي يجي لهنا شنو داروا لي؟ ايوا مدام شنو هادشي؟ وهانتي عاوتاني جاتنا وحده اخرى وغادي نجيبو وحده اخرى وكنديروا لها عاوتاني نديروا البيس ونبقاو نخرجوا نحماقوا. انتبهوا ليكسبونونسيال الداله الاصليه ديالها هي او بريم في ليكسبو دو او، هي ليكسبو دو او. دونك هذا واش ماشي او بريم؟ اجيو لي هنا moins 1 sur t بريم ماشي هي 1 sur t au carré. دونك هذا الاو بريم وهذا الاو دونك هي ليكسبو دو او تو سامبلومون. ما كاين لا داله اصليه، لا كاين اللي كيجي لهنا كيوقف هنا وكيمشي يدير لي البيس المره الثانيه. الا راه خصك تكون عارف القواعد ديالكم هادو تو سامبلومون. هذه هي مو ليكسبو ديال moins 1 sur t من 0 لاكس وهي غادا. نجيبو ورقه باكيه د الورق كي ديما يلا ظهري نبقاو فيها هكا. دونك عندي هنا ليميت دونك x تنفير 0 ديال t 1 بلس 1 sur t. ما تديرش عليه راه ما عنديش جهد باش نهضر من 8 الصباح وانا كندوي عرفتي راه مساليه. موان قلنا هذا هو ليكسبو
موان 1 سور تي عشان من اكس لواحد. وهادشي كله بالاقواس، قوس كبير هنا قوس كبير هنا قوس كبير هنا داخله الليميت. يلا اجيو تبداو تعوضوا. واحد دونك هي هادي واحد فاكتور دو ان بلس ان ليكسبو ديال موان 1. ها الاولى دازت غنعوضو بالاكس، موان اكس 1 plus 1 sur x, l'expo moins 1 sur x. سير هادي ساليناهم ناقص هادشي l'expo ديال moins 1 moins l'expo ديال moins 1 sur x. دونك غتجيني هادي واحد هي جوج، دونك هي جوج l'expo ديال moins 1 moins هادي ال على زيرو بلس موان لانفيني، هادي بلس موان لانفيني، هتجيني هي moins x facteur de entre l'expo. Je pense que entre l'expo c'est mieux باش تجيني هي moins x plus 1 l'expo de moins 1 sur x. حيت هانتوما x انا غير نشرط والله ما قد نهضر صافي. هانتوما جيت لهنا غير نشرط، دخلت الاكس هنا دخلت الاكس هنا، يعني اكس على اكس هي واحد صافي. ليكسبو موان 1 سور اكس موان ليكسبو ديال موان 1 موان والموان سي بلس ليكسبو ديال موان 1 سور اكس. دونك هادو هادي وهادي غتولي ليا ليكسبو موان 1 وفعلت هادي هي بلس ليكسبو ديال موان 1 سور اكس فاكتور دو كوا دو 1 موان اكس موان 1. دونك كتبقى ليا ليكسبو موان 1 بلس ليكسبو موان 1 سور اكس في بقات لي موان اكس. دونك هي ليكسبو موان 1 اكسبو موان 1 سور اكس صافي. هادي شنو هي؟ هادي نهايه اعتياديه. الناس اللي ما حفظوش نهايه ولي بقيت كنهضر، الناس اللي ما حفظوش نهايه الاعتياديه هادي ديكالا زيرو. دونك كتبقى ليا ليكسبو موان 1 تو سامبلومون. وغادي تخرج لكم. هذا هو اللي كان جواب هاد لانتيغرال اللي بقيتو عليا ما فهمناش ما عرفناش نخرجوا. فالجواب ديالو هو ليكسبونونسيال موان 1. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا، ما تطيحوش في هاد الغلط، ما تطيحوش في هاد الاغلاط بهاد الطريقه ديال هاد التفكير. ما تطيحوش في هاد الغلط انكم تجيو هنا وما تنتبهوش لهاد القاعده هذه اللي هي مهمه جدا، وتقولوا بانه هادي راه اللي خصني ندير ابس المره الاولى والمره الثانيه والمره الثالثه. فهذا خطا. حيت فهذا خطا. دونك ما تطيحوش في هذا الغلط. كنتمنى اني نكون قدرت نفيدكم. سمحوا لي راني ما قدرتش ندوي. دونك اي اساس بغيتوني نخدمها معكم نحط لكم فيديو قولوها لي، طلبوها مني، انا غادي غنصوبها لكم سو فورم دو فيديو. راكم عارفين بحال هادي راني صوبتها لكم داك المره سقسيتني شي بنيته صوبتها فيديو. دونك انا غادي هكا كنخدم حتى نتوما شنو طلبتوا مني. الوغ كو مون كونت انستغرام هو لمسه بريباي فلوغ. مرحبا بكم، سقسوني على اي حاجه بغيتوها ندير لكم فيديو. مرحبا باي تساؤلات ديالكم، الله يسهل عليكم. وما تنساوش من صالح دعائكم ونهاركم مبروك.